بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. كما نسأله تعالى أن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. قبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا بحري أحكامنا الصيام كنوسد مصنحنا كتاب عمدة الأحكام وصي إلنا هنا صيام رمضان وسيدنا حجوين كتاب عمدة الأحكام كابوينا خنوسد، لكن حجي زلنايو ورحي ذو القاعدة لزلنا ناب حاج نقرارب لنا حاج زخدو اللونا كوموين بيتسبنا وين يستأنون فتوتاتوين كل جزء من الزنا حاج تتحدث لازمت نابناي كتاب ناي صلاة نيرنا نطيرنا بتناي حاج كيدنا لنا حجي ناي حاج كنجمرينا دحر نعو ودينا دما مليسنا ابتدي جمرنايو ناي صلاة ناي طهارة كان من لسينا. طبعا ابتدأ المصنف بالصلاة تي نزي كتاب زي عمدة الأحكام زدالو شيخ بناي صلاة يوم جميرهم، لأنها أهم أركان الدين بعد الشهادتين. دحر الشهادتين لا إله إلا الله محمد رسول الله مسبله هذا سبت قندك فلتو زلو صلاتيو. أهم بعد الشهادتين تأقداسي دحر الشهادتين انت لا تباهلو الصلاة يعني بقوم دماني صلاة جميرو مالتيو. وثنى بالزكاة بدحر دماني أحكام الزكاة ذكيرو، لأنها قرينتها في آيات القرآن الكريم. كل جزء القرآن الكريم ناي صلاة انت تذكروا بدحر آدماني دحر ناي صلاة زكاة يتذكر قرينة مسألة قارنة من الزكاة من الصلاة بحنساب يندذكرها. ولذلك ابتناي فقه ذكر كله أحكام ناي صلاة يهبو بدحر آدماني أحكام ناي زكاة. وثلث بالصيام بدحري بزعبا ناي صيام أمتيولنا لكونه يجب في كل سنة، كل عام دمت عبادة صيام سلازقنا دماني ناي صيام ذكروا لنا مالتيو. وصيام دماني فعلت زلو يدصوم، أما صلاة قديتا كله بفتسمات سلازقنا دحر شهادتين قدامي تذكروا ما مالتيهم. وأخر الحج آخر دماني كابتي أحكامنا عبادة دماني حج ذكروا، لأنه لا يجب إلا مرة في العمر. حج دماني أبعد ميخابو مولو أنت جزي أواجب تخونكا، أنت جزي حج تغيركا الحمد لله تي أركان الإسلام الخمس ودي كايا أتميم كايا الخمالتي. ولا يجب إلا على القادرين إتا أبعد ميخا حنت جزي أخات فتما كبهال كلوين نتي قادر كإلت زلوئيو حجي. وحج البيت مسبلنا لمن استطاع إليه سبيلا نبل كل جزي. نعم. إذن ولا يجب إلا على القادر نخيل الزلوئيو حج زوجب، وهم أقل من العاجزين. تزوى حدا يتزفت مالتي حجي سحج أبعد ميخا حدا جزيئو فإلت وين كله كالو فمثل زخنت دحر إلى كل جزء يذكروا مالتهم. وقد ثبت بالكتاب والسنة وإجماع الأمة فوجوبه معلوم من الدين بالضرورة. واجب مخانو زحاجزي كل زفلتي مالتي معلوم من الدين بالضرورة. دبها القل له مثلا يكون إسلامي خمر انتاي تلكاي حرام يبلكا، الربا انتاي تلكاي حرام يبلكا، حاج كان انتاي تلكاي ركن من أركان الإسلام يبلكا. إذن باري معلوم من الدين بالضرورة مالتيو. وفرض سنة 9 من الهجرة، أما بلتاشعي هجرة يدماني حج تأزيزو. طبعا الشريعة كل جزء قسم دابل يتميمو مالتيو. نبي عليه الصلاة والسلام أما كا مسد أبو لهم ناب مدينة مهاجرهم
مدينة مسهاجرو أبتاشعي هجرة أب عسراي هجرية النبي عليه الصلاة والسلام عم مجرشة خبز الدنيا نا حليفهم مالتهم أبتنا مجرشة أب تاشعي هجرية أبويو فرد خوينون تي حج مالتي وفرد سنة 9 من الهجرة ولم يحج النبي صلى الله عليه وسلم إلا مرة واحدة. النبي عليه الصلاة والسلام حنت جزيهم حججوا ما بعد ميهم سنة 10 بالعسراي نايزو الحجة شعو حججوا ما بتاشعي فرد خوينا نعمت آدماني النبي عليه الصلاة والسلام حججوا بعد أن طهر البيت من آثار الشرك. طبعا أب مكة زي بحال شركتاتي نيرو زي بحالو أصنام نيروم نزو كل زي مسأريك أبتا قدمي أزنبرت حج أما بلتاشعي حج ني سيدنا أبو بكر وعمر لإخمهم يوم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ساعتكم حججوا تحججوا خلوكم دما نقروهم نعمتا دمت زلو إلا مواحد تريكوينو كفر زلو سب مشرك زخونة حجا يقبرنيو ولا يطوف بالبيت عريان قدم حج كقبر خلو تراي نفسهم كوينو ميم حج دقبر نيروم تراي كاخوين كحجون دهر حج يلنيلكم أواج قبوريكم من أبتحاج اندا قبوركم كلكم يلوم ني أبو بكر وعمر دماني نبي عليه الصلاة والسلام أبتشعي هجريا ليخم مالتيوم. أما فضله طبعا إن شاء الله كن بزيادة نذكرينا فضائلنا يحج رب العالمين حدا سب انت دا وفقوه ودلس دي بولو من سب كي تقول نسب كي يقول فوق غيرو حج زقبر ازي فضيلة ناتو النبي عليه الصلاة والسلام تايلوم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة يلوم جزاء ناتو جنائه حج مبرور زقبريلوم. ولذلك حج مقبار ربي يوفقه ونقلاتنا ون ربي يوفقنا حج ولا حدا قد تقبر كمان مليسيو لبخانا بحج زبل مالتيو. وحج تابع بين الحج والعمرة إلى النبي عليه الصلاة والسلام حج عمران دقاقمو فإنها تنفي أو نعم فإنها تنفي الذنوب كما ينفي الكير الحديد لهم كمزي عوي نابتي حاتين وغيرهم دصريو كوم دماني حج عمران دمان زنبخا يصري الكائيو إلهم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وبزوح حام وبزوح أسرار وبزوح فوائد دلو إلى حج قصير كاوين زودا يكونن الدنيا تقم تركب ني آخرة تقم تركب قال سبالو أبعدو مستولد أيوصن يبلكا مقشا زي فتوالو أما مقشا دما بزوح فوائد دمان تركب يخا انبار اتفائداتي أبعد مخا حادا قيزي كتقيشن كلخا قيشو زي فلت أنا مستولد جميرو بتعدو أبزي أتصنبقالو فايوصني يزبل ما شاء الله. لكن موصا دماني مس بزوح سب تفالو تقولو بزوح خبراتات توسدلو بزوح أبو الدنيا انتاي كمزلو تريقلو سلازوخاني عادة كابت تقموين مقشا اللو مقشا دماني بزوح فوائد نا الدنيا يكون نا آخرة ترخبولو قدائي مالتي. إذن الحج عادة كابتي نعماتات نايزي دين الإسلام رب العالمين ذهبنا حجي مالتيو. والحج بيكيد كايد في السماء نمكة خات خيد مالتيو. أمكة يعني معالم ناتو أحكام ناتو حج شروط له حج واجبات له حج أركان له زول زي مفلات أدلاي مالتيو. أولا بمتاي كنجمر نبزا مكة يسب زخيد انت ازا مكة زي تاريخنا نزبل ورد اسم مكة بلفظ بكة تبهال مكة تبهال يا القرى تبهال إذا بيت الله الحرام أب القرآن الكريم ربنا عز وجل بسورة آل عمران إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين له بكة له سميوا ربنا عز وجل لأن الناس يبكون لهم أبو خيدو بزوح سب زبخيولو سلازوخاني نابرب زملسولو توبا زبلولو سلازوخاني بكة تباهيلا. ويرجع تاريخ مكة إلى القرن 19 قبل الميلاد قدمي ميلاد ناي عيسى قدميو
أدميوس بعشر تشعت كفل زمن زنبرة تاريخ زلوا مالتيو أبينا جزين ترأينا أب جزي سيدنا إبراهيم وإسماعيل مسؤول تتحاز تاريخ زلوا عليهم السلام حيث كان أول من سكنها أول وينفلما أبزابو تازيئة زتقمتوا لا سبات زنبوروا لا سيدنا إبراهيم بسودهم يوم ولذلك سيدنا إبراهيم دعاء جيروم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون لهم دعاء جيروم سيدنا إبراهيم يا رب إذا بوتازي إذا ربازي وادي غير ذي زرع زرعت زبحال زي يقولوا إذا محرم زجبر كايبوتا أبو أمبيري مالله السدراي ليقيموا الصلاة صلاتهم نخسجدوا انت خنجن كابتي دعاء زجبر لهم ودعاء زجبروا فجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم لبيدك سبع سنين مؤمن زخونس لاماي زخونس نابزبو تازي لبو كم زهنت أي جبروا إلهم دعاء جيرهم تي دعاء زجبروا دما نهوس قابلومي كل سب مكة خبال كله كل الزرخبة نابو لبخا خمس خون كيرو عمره زجبر سب فلتي وحاج زجبر سب فلتي عمره غير كهت كيدن كلخا مليس كا معاسي دملسي الكهرفاني خاط جبر حاج غير كا وديكا كل دخام نيروكا معاسي زود أزياء معاسي زفت ما خبلت أني كا وديكا كاب مكة خوتسن كلخا مليس كا معاسي دملس يا رب ناي مجرشاي تكبروا الكا دعاء تجبر مالتي ولذلك تم قدامو زنبورو حاج غيرهم يا رب إذا حاج دي أنا مجرشاي تكبر لهم دعاء يقبر نيرو اي بحق إذا مكازي زخودو سب دبس حسب انتدأ الله خوينو مقارتناتو طعمناتو يفلطيو ولذلك كابتم عمد حججو زنبورو كابتم صالحين عبد الله بن مبارك زبهان عبد الله بن مبارك كل جزي عمد حاجز خيد نتوم أنا خيدي بلوم ما شاء الله هفتين يرو مسايز خيد انت قال له سب كوينو يعني من على يلوم يمزقوهم كندزي ان دماني كتكفلوا يخمو بلوم واحد يتدخلوهم الرأي لهم يخفلوا نتنزل دخلوهم نيشتي كم زالو قتا غيرهم ابا ششمم تحفهم يحزون مالتيو دمهم يخدو حج فتصمو حج فتصمم مستملسو ابتا زهابوهم ناي ገንዘብ ابا دماني مليسهم كندئن غيرهم يملسلهم نيرهم بعلهم يبلعوهم بعلهم يستيهم زو كل من قد طبعا قدم من قد كيد كلخا ندي فرحي ندي كاب أراويت يكون كاب شفات يكون نافرحك زخيدلو جزء نيرو موز كل عمتات دعاء قبرو يا رب زيا زقبرا زلخو حاجنا يمجرشاي برا يبلو مليسهم نعمتا يموتو يا رب زيا زقبرا زلخو حاجنا يمجرشا سوستا جزي خم غيرو سوستا حاج غيروم يبلو دحريو ابتا عمتتيا دعاء قبرون والله لهم استحييت من ربي حجس كاب ربحاني حفيره كل جديد عندهم منطق كل جبل فوقير اللي يمويلهم أبتع عمتي أدمى خبز الدنيا تفهم ولذلك إذا دعانا سيدنا إبراهيم فجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم يعني لبسباسين أبو خمدهنتين أبو خمز دلي قبرو زبولو فعلا أب حقي أب تكباري خا ريوم علتيو وبفضل دعاء سيدنا إبراهيم تفجر ماء زمزم بتدعى قبروون أبزي مدربدا زي ولا حنت زي نبرو ماي زمزم بحبح الوتيو من تحت قدمي إسماعيل سيدنا إسماعيل جنا قول عخلو ماي سمي كله أبتجي زيتي بأجرم ماي فلفيلو حين نفد الماء والطعام سيدنا إبراهيم لسبيتهم ماين قرب ماي قرب مجب قدي فملن كيدهم أبو قدي فمن تخيلهم ارتزاز نيربي أبو قريفكا أبو أمبروميخا نصحاد من دعوة أب كم زهد كيدي هامستبهالو أبا قريفا من كيدهم يا إبراهيم نامي تخيد اللخا أي ملسون يا إبراهيم إلاتو ربي دي عزيزو كابزيات قد فنازل لخا إلاتو نعم هو ربي عزيزني إذن لا يضيع عن الله ربي عزيزك تخونوس ربس
ኣይቀልመናን ይረብለና ኢለን فعلا اتزهابهم زغدفولن مغبي اتزغدفولن ماي توديو عقلن متصببن كاب اغر ناي سيدنا اسماعيل دلو دما بحبحيلو ماي وصيو مالتيو مس هاجر ادي نيرو مالتيو ومنذ ذلك الحين وفدت القبائل الى مكان الماء ما يزلو يستاب مدربدا زدلي كل دماني تقبائل ابتطقو زنبر دماني نابو تاكيبم بدأت الحياة تدب فيها قشعو هيوت حق دابل دماني جميرو مالتيو وذلت القبائل تتوافد وتتكاثر بزوع زي بهالو قبائل متيوم وآل الأمر إلى قريش عبد خبابي كنبرو جميرهم بل التحكم ناب قريش كوينو مالتيوم نساتهم دكي مكة كوينو وذلت قريش متولية أمرها إلى أن ظهر النبي صلى الله عليه وسلم كساب نبينا محمد عليه الصلاة والسلام دماتو قريش ككايدو وجميرهم مالتهم والذي كان له أكبر أثر في تغيير الحياة في مكة المكرمة رسول عليه الصلاة والسلام نبينت مستشكمو كابتي جديتي في الله يدماني كابو هاجيرهم نابو مستملسو كالي هو تلبيسو مكة دماني معالم زلو توحيدنا يربي زلو خينو كساب زحجنا غزي ينبرالو مالتي بعث النبي صلى الله عليه وسلم في مكة النبي عليه الصلاة والسلام أما كايوم كله وحي وريدهم وصارت الكعبة قبلة المسلمين كعبة دماني قبلة المسلمين كوينا وأصبحت مكة مهد الدعوة الإسلامية مبقسي دعوة إسلامنا كان مكة خينو لكن أهلها كانوا أشد الناس تنفيرا عنها توم أبو زنبورو توم زباءسو زخفؤوا تصاباتي نايتي دعوة نايتي توعيتنا إسلامنا زكايدلو زنبره توم قند تصابو زنبورو أبو زنبوريهم بل نتوم بمسلمو بزوح يساقيهم نيرو إلى أن اضطر المسلمون للهجرة إلى المدينة بطعم تشجيرهم نام مدينة هجرة خيدهم مالتهم وتكونت دولة الإسلام هناك أب مدينة أبي منجست جيروم ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم فاتحا لمكة تمليسهم النبي عليه الصلاة والسلام فتح جيروم لا أفتح قدسهم كوينا فأصبحت منذ ذلك الحين بلدا إسلاميا كبيرا إلى عصرنا هذا كابتجي تجميركا هيبا دلو كبرز دلو خوينو كساب الزحج زلنا يوجزي كابتي عبيتي ملليتاتنا إسلامنا أنت خوينا مكة المكرمة وقد لقيت مكة المكرمة والحرم المكي خاصا اهتماما بالغا إذي ذي بحال تقداس النز تقبرلو بوتا أينا يتتباهلو كم مكة إلا خلفاء الراشدين نكلو بعد أبو بكر وعمر وعثمان أبقى سيدنا عثمان وزيادة صفحات غيرو كل جزء كان معلتنا معلتي نيشتي بوتا زنبرت ناقفع وجه يعني داقفع خيدو كساب زحج زلنايو أبز حج زلو أم نكسن زلو دما بزيادة دماني نامركعون ناقفحون دماني كم زحجي بزيحو زلو كنتات بزيحو مالتنا مكة نعم طبعا مكة بزح فضائل زلوها أنها أمن لمن دخلها أبعزاته أمان يزركب ومن دخله كان آمنا إلى ربنا عز وجل أي الحرم المكي بمعنى ولا خب قدمون كابتي زي جاهلية انت دعا أب مكة آتيو ولا قتالبو انت خونوين أي قتل أيني مالتي أي قتلنيو أب مكة يعني حرم يعني محرمين سخون يكون قدآت كتورد لا يدخلها الدجال كابتي فدائلنا تادماني دجال أتواني ولا الطاعون امام يعني تلابعي زخنون كل دجرسون نبا أي أتوني ولذلك حديث أبي هريرة له نبي عليه الصلاة والسلام لهم المدينة ومكة لهم مدينة مكان محفوفتان بالملائكة بملائكة انتخابي بندلوا على كل نقب كل متوي كل من قدي ملائكة له منها ملك لا يدخلها الدجال دجال يمتص مكة قصو قرب كله مأتوي دسئ نمدينة قصو متص كله مأتوي سئن مالتي
ولا الطاعون كم دمان كل تجرس طاعون لباد زخنة حمامين أتوانيو إلهم عليه الصلاة والسلام. الصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة. المسجد الحرام رب تيبك أبو تخيدك كعبة حدود الحرم تداءاتك أبو تداء سجدك حنت صلاة عند 100 شحنة كالي صلاة يا. ولذلك حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه إلهم. كابتي أبكالي تسجدو أبزا بيت الله الحرام مسيخات سجدة تحنتي عند 100 شحنة أبكالي تسجدها. ما شاء الله بزر فضائل زلوا أنها أحب البقاع إلى الله. زتفتوت مريت انتهت التباهل هي الكعبة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام كمتي أب رواية الترمذي دلو والله إلهم إنك لخير أرض الله نسخت هزبلتك مريتخي وأحب أرض الله إلى الله دبلتك مريت نابربي نسخي إخيلهم هزبخت ديوتسوني نيروم سني أي موت أخوني لهم النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك أحكام كل دقني أحكام خاصة له ناي مكة الله عز وجل وعيد متنقطع زقبر له شدة الوعيد لمن هم بسيئة في الحرم سواء عملها أو لم يعملها. يترفدو حماق تقبر حماق وينا بحرم كتحسب كل ويش شدة العذاب له. ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذيقه من عذاب أليم لربنا عز وجل. ومن يريد حماق زعلم حماق زدلسب نذيقه من عذاب أليم. يعني كل معصية كل ذنب كفتم زدلي زيادة عذاب يدلو نذيقه من عذاب أليم لربنا عز وجل. ولذلك ابن عباس انتهى يقولوا برواية البخاري معلقا أن النبي حديث موصول أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي عليه الصلاة والسلام لهم أبغض الناس إلى الله 3 لهم 3 أبربد تسألوا إلهم وذكر منهم ملحد في الحرم ملحد في الحرم أب حرم إلحاد يقبر إذي كابتم تسألوات دخوني إلهم النبي عليه الصلاة والسلام. يعني ملحد في الحرم مالت الإلحاد هو كل معصية اللي زخوني إذي كابتي محرم زخوني. تحريم القتال وسفك الدماء أبو وقك تبتر محرمي. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا إلى ربي. ولذلك زخوني يكون أبو سبك قتل كابتن محرمي. فمن دخل مكة آمن فيها. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم تايلم رسول عليه الصلاة والسلام لا يحل لأحدكم أن يحمل بمكة السلاح له. أم مكة زخوني يكون سب برد كالعل أي فقدوني له لا يحل لهم أي فقدوني. وقال النبي عليه الصلاة والسلام إن الله حرم مكة ولم يحرم إن الله حرم مكة ولم يحرمها الناس. سبات يكونون كل جيرو مزلو رب العالمين كل جيرو. فلا يحل لمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك فيها دما. بربن بيوم القيامة زعمن زخون سب أبو دم كيف السسيلهم ولا زخون يكون قتالي سبكات قنوين نعو كي تقتل. أن يسفك بها دما ولا يعضد بها شجرة أي لا يقطع. أبو درخب كي قرب كي تقرص زخون يكون قوسل يكون كي تقنطب. نعم مكة المكرمة محرم على دخولها للكفار. الله عز وجل تايل يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. دحر إذا عامت زيادة دحر فتح مكة خلاص دخل كيلو مالتي إلا من يشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله توحيد زلوت زي كوينو غير موحد كافر تخينو أتوني تحريم دخول الكفار والمشركين الحرم. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم وهو بمنى أمنا خلو نبي عليه الصلاة والسلام تايلهم ألا يحج بعد العام مشرك دحرز عامة زي مشرك حج يقبر لهم ولا يطوف بالبيت عريانا. أب كعبة دماني عريان
ጥራዩ ኮይኑ ሰብ طواف كيجبر إلهم عليه الصلاة والسلام كمون كابتي أحكام ناتو تحريم الصيد دخون هادنا يتحدني خارج بتريل كاي تحز منتل ريل كا هادنا يفك أدكاني وقطع الشجر قربا يتقرصني خا وأخذ اللقطة ودي قدس أنا حكاوينا يتلعلني خا يتوسدوني خا نعخاي كونني إلا لمعرف انت دعا ودي قاري خايا زياس كي تتأفي الكان تدعى العلكايا على فنت عليك أبتم زقباء بوتا تبص حد أمبر نعخا توسد يفك أدكاني ولذلك حديث ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حرم الله مكة برب العالمين مكة حرام جيروي فلم تحل لأحد قبلي نقد ميز نبوروين أبو وقك خفتو رب العالمين حرام جيروي ولا لأحد بعدي بدحريوين حرام كويناء أحلت لي ساعة من نهار قرب وستنت ساعات تفتح كتكون كلا نعاء رب العالمين التوسن ساعات يفكدوا اللي دا أمبر أبو قيتالا يفكدني لو لا يختلى خلاها يعني زخون يكون مالت تقل زلوه دبقال نجر بنكس كاي لعلنيو ولا يعضد شجرها يلو يعني لا يقطع شجرها قرب يقرصنيو ولا ينفر سيدها أبو زرخب كهادن أي هدننيو ولا تلتقط لقطتها إلا لمعرف دخن ودي قدسنا حكاوين أي تلعلني خا إلا نبتي وانا ويدما نبزم الكتو ختبتصح زي كوينو إلهم إذن إزي حادي كابتي ولي زقبرو بوتا ناي مكة ناي حرم إزي مالتيو طبعا مشاعر الحج لنا معالم فولي زقاني بوتا تالو أب مكة إن شاء الله عبد المجيد جزي خد ذكرينا كم مسجد نمي راديو مزدلفة ديو مسجد الخيف معالم مللي زخونه أبتنا حرم زلو إن شاء الله عبد المجيد تنرئينا مالتيو ورب سبحانه وتعالى نتم حاج ذكروا ربي يوفقهم نابلنا حستنا لهم معلتي أبزن ودو ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد